حديث مزايا اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم واحد الكوموند صوبتها ديال بيبي شوور، فيه الكيك مولي كيك ولي مورينغ ولي بوب كيك. نتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم، وما تنساوش لايك وبارطاج واشتركوا يا ابوني والبروجي تصلهم فيه جديد. شكرا. في هاد المولي كيك غادي نحتاجو فيه 3 البيضات، 200 غرام ديال الدقيق، 200 غرام ديال السميده، و 200 غرام ديال كريم فريش وطلعناها كريم شونتيي وفاني وواحد الخماره. دائما لا كريم فريش تكون بارده مزيان باش نطلعوها كريم شونتيي. اول حاجه غادي نطلعوا على البيض مزيان في اناء يكون شويه كبير، والبيض دائما في حاره الغرفه، وحنا كنضيفوا سنيده شويه بشويه. بعد ما كنضيفوا سنيده كنضيفوا الفاني. بعد ما طلعنا مزيان هاد البيض كنضيفوا الدقيق، دائما كنغربلوه الدقيق والخميره والملحه. كنخلطوه مزيان بالسباتول، ودائما لا جينواز هي هاد مولي بحال كيدير جينواز. دائما ملي كنخلطو دائما من التحت للفوق، ما كنخلطوش بالزربه. بعد ما خلطنا مزيان الدقيق، دابا غادي نضيف لا كريم شونتيي. كنخلطها حتى هي شي بشويه بالخضر باش هاد البيض ما يهبطش. وسخنا الفران، دائما كنديروا فران يسخن باش يسخن مزيان. ومن بعد غادي نحتاجو هاد الاطار هذا اللي كيتزاد وكيتنقص. غادي نصغروه حتى توصل عندكم للطي صغيره فيه، وغادي نديرو ليه من التحت البابي الومنيوم، او الا عندكم نتوما داك المول صغير المهم تخدموا به. ما عندكمش كديروا كيما درت هاد الاطار. ماشي ضروري يكون عندكم جميع لي مول، المهم كتخدموا بداكشي اللي عندكم في الدار، تعاونوا من التحت بشي طاوه اولا شي حاجه من الكاس باش الكيكه تبقى واقفه. تحاولوا تسدوا مزيان بالبابي اليوم باش الكيكه ما تخرجش العجينه. وغادي ناخذ البابي كويسون ونخليه هكاك طويل، وغادي نغلف به من الداخل ديال الاطار، ما غاديش نقطعوه، نخليه طويل. هاد الكيكه ملي غادي تطيب غادي تطلع، حيت كما قلت لكم المول غادي تصغروه، واذا الكيكه غادي تحتاج فاش الفوق غادي تطلع الفوق. وغادي نقطعو نديرو كيكه ديالنا طيب على خاطرها وهي كتشد شويه د الوقت. من بعد ما طيبتها خديتها قطعتها 4 طروفات، حيت كما قلت لكم كتزيد كطوال. وغادي نحتاجو لا كريم شونتيي وديك الاطار فاش طيبناها. اول حاجه كندير الاطار كما كان فاش طيبناها، ونحطو واحد الطرف ديال المولي كيك وندير لا كريم شونتيي. هذا ما كنديرش فيه السيرو، حيت في هذا المولي كيك ما كيحتاجوش السيرو، حيت الا درتو السيرو في هذه الكيكه غادي تعوج لكم هذا المولي كيك، ما غاديش يبقى واقف. غادي خصو يبقاش ما تشد راسو، داكشي علاش ما كنديرش ليه السيرو. وغادي نبقى نستمر بهذه الطريقه حتى كنكمل، وكنزوق الجناب والفوق حتى هو بلا كريم شونتيي حتى كنغلفها مزيان. ومن بعد خديت لابور درت فيها لا كريم شونتيي لونتها بالبلو، وغادي ندير الوريدات من الفوق تاع عمرت كاع الفوق. المهم بغيت ندير غير زواقه خفيفه، ما بغيتش نكتر. بعد ما عمرت مزيان الفوق خديت لاباط اسوك. غادي تلقاو رابط الوصفه ديال لاباط اسوك، درت فيها وريدات حتى هما بالزرق، وغادي نلصقهم غير بالجنب. انتما كتشوفوا المهم غير زواقه خفيفه. نسيت طلبت لي غير الزواقه ما تكونش مشارجيه بزاف، داكشي علاش اخترت هاد الزواقه خفيفه.
وكنستمر بهذه الطريقه حتى كنكمل. دابا غادي ندير لي بوكيت. البوكيت غادي يحتاجوا فيه الكيكه تكون بايته او جديده، كديروا كيكه. وغادي نحتاجوا الشوكولا ديال الدهن. اول حاجه كناخذ هذيك الكيكه وكنفرتها مزيان حتى كتولي عندنا كاع مفرطه، كيبقى فيها حتى شي طرف. تقدروا ديروا كيكه كحله او كيكه بيضاء بحال بعد ما فرتناها مزيان كما كتشوفوا. غادي نعجنها بهاد الشوكولا ديال الدهن. المهم تقدروا تزيدوا الشوكولا حتى كتجمع لكم هاد العجينه ديال الكيك. صافي بعد ما جمع ليا هاد الكيك غير كما قلت لكم كتزيدوا في الشوكولات حتى كتجمع لكم. وغادي نحتاجوا فيه هاد العواد هادو، تقدروا ديروا البروشيط او كتشريوهم عند هادوك اللي كيبيعوا ملزمه الحلوى. وغادي ناخذ هادي ديال لاكلاص باش يكون عندكم لي بوكيك عبار بواحد، او تقدروا تطعموا بالميزان او على عينكم ميزانكم وكنكوروها. هو دغيا غادي تكور لكم حيت العجينه كتكون رطبه. بعد ما كنكوروهم كناخذهم كنديرهم في الفريغو. المهم غير تقريبا واحد قسمين حتى ربع ساعه حيت غير كيجمدوا. او تقدروا نتوما لامسين ديروا من الصباح حتى العشيه ماشي مشكل. هاي الا كنتو زبانين كتقرا ديك ربع ساعه غير كيجمدوا. ومن بعد ملي كنكوروهم كنخشفهم ديك العواد. هما بعد ما خرجتهم من الفريغو كما قلت لكم ربع ساعه حتى 10 مينوت ولا نهار كامل. المهم نتوما على حسب الوقت اللي نتوما مساليين. وغادي نحتاجوا فيه هاد الشوكولا الابيض وتا في الباماري، او قدروا نتوما تزيدوا اللون في هاد الشوكولا، تقدروا تزيدوا لون بلو او لون غوز، او تقدروا تستعملوا الشوكولا الاسود. وكندير هاد الكرات فيها، كنغطس هاد الكرات. بالنسبه للشوكولا الابيض هو كيحتاج بليزيور كوش حيت الكيكه اللي درت هي كحله. حيت كيديروا كوش الاولى كيبقى الكيكه كتبان مازال. نتوما كتبقاو ديروا تقريبا 2 حتى 3 كوش حتى كتشوفوا الكيكه ديالكم مابقاش كتبان. اما الا درتوا الشوكولا لون اخر كتحتاجوا تقريبا 1 او 2 كوش وصافي. اصلا هو دغيا كيجمد حيت هادوك الكرات ديالنا باردين بزاف. كما كديروا ديك الكوش الاولى دغيا غيجمد، ما غاديش تجيو ديروا الثانيه حتى كتلقاو الاولى جمدات وكديروا هكا حتى كتشوفوا الكيكه ديالكم مابقاش كتبان. ولكن كما قلت لكم درتو بلون اخر ما غاديش تحتاجوا بزاف كوش، ماشي بحال الشوكولا الابيض. قبل ما يجمد لكم داكوش الاخر اللي درتو غادي ديروا الزواقه اللي بغيتو. انا درت فيها هاد العقيقات سكرين ديال الفيضي. تقدروا نتوما تزوقوها بالفيرميسيل او بالعقيقه لون اخر، او تقدروا تخليهم هكاك سامبل بدون زواق. المهم الزواقه عندكم اختياري. ومن بعد خديت الشوكولا الابيض ودرت ليه اللون الزرق ودرتو في داك المول ديال البلاستيك، خليتهم حتى جمدوا مزيان. ودابا غادي نزوقوها من الفوق باش يبان الشكل ديالو بلي ديال الدري. دابا غادي ندير لي مورانغ. بالنسبه لي مورانغ غادي نحتاجو فيه هاد البوق جديد ديال لي مورانغ. نبدلو الشكل، كناخدو كنديرو في لابوش ديالو كتكون شويه واسعه. وغادي نحتاجو العجينه ديال المورانغ.
العجينه اللي معانا غادي تلقاو رابط الوصفه في صندوق الوصف. بعد ما درت العجينه ديال الميرانغ في لابوش، دابا كنديرو ديريكتومون فوق الطاوه وكنطيبو كيما نفس الطريقه باش كنطيب لي ميرانغ الاخرين. وغادي تلقاو جميع التفاصيل ديال لي ميرانغ في فيديو، غادي تلقاو الرابط الوصفه في صندوق الوصف. هادو كيعطيو منظر صراحه زوين، هاد شكل جديد. هما بعد ما طيبتهم ممكن تطيبوا بنفس الطريقه الاخرين بدون تغيير. انا درتهم بيضين وزرقين، سيده طلبات ليا جوج الوان، تقدروا نتوما ديروا غير لون واحد، يا ابيض يا زرق يا غوز، اللون اللي بغيتو. وغادي ناخذ هاد الصنديقه ديال العود اللي درت انا وكنستف فيهم هاد لي ميرانغ. هاد الصندوقات راه كيعطيو في منظر زوين في البوفيه. المهم الطريقه ديال الترتيب كيما بغيتو، خديتو خفيف التبصير. من بعد خديت هاد البلاستيكه غادي تلقاوها حتى هي عند اللي كيبان ملتزمه الحلوى، وكنغلف به هاد الصنديقه ومن بعد كندير هذيك الغيبون. اذا طلبات لي غير البيفي ديال بيبي شور يكون شويه خفيف، ما بغاتوش يكون داكشي ترو شارجي. داكشي بغينا نديرو ذهب وبلو اي بلون. هو البوفي ديالنا بعد ما وجدناه، الكيكه مولي كيك ولي بوب كيك و لي ميرانغ خفيف ظريف داكشي، غير كما قلت لكم بالبلو بلون اي دوري. نتمنى ان شاء الله تجربوا هاد البوفي اللي درت كما قلت لكم غير خفيف، ما قدناش بزاف الزواق، ولي بوب كيك هما ساهلين، وكذلك لي ميرانغ هما ديما كنديرو معكم. وهاد المره جبت لكم بوق جديد. نتمنى ان شاء الله هاد الفيديو ينال عجبكم، وما تنساوش لايك وبارطاج، ويشتركوا ديروا ابوني وكاع توصلهم ديما جديد.